السلام عليكم. طبعا اكتشفت مصادفة انه المصفاة حق المغسلة حق المطبخ، الفتحات تمر منها حبة الأرز، فحبيت اني اعالج هذه المشكلة. زي ما انتم شايفين حطينا الأرز بنفس المصفاة الأصلية، وتحت المصفاة كان وعاء زجاجي، وراح تلاحظون ان الأرز يطلع بعد ما صبينا الماء عليه. الحل الأنسب انك تاخذ علبة بنفس الحجم حق المصفاة السابقة، واحنا مثل ما تشوف اخذنا علبة جبن كرافت، وبعدها طبعا خرمناها أخرام صغيرة جدا بحيث ما تطلع منها حبة الأرز سواء كانت مستوية أو ني. طبعا المرحلة المتعبة نوعا ما الآن راح نسنفر أو نعمل سنفرة لهذه العلبة اللي صنعناها، اللي راح تكون مكان المصفاة الأصلية. راح نصنفر يعني من جوانب العلبة حتى يختفي اللون الأزرق أو الطلاء الموجود على العلبة، وبعدها راح نصنفر الجهة العليا. راح تاخذ وقت طبعا هذا مو مقطع منتج يعني مونتاج شامل، هذا عبارة عن كواليس لمرحلة التصوير. أنا أحب أنزلها بهذه الطريقة طبعا، حتى لو في أخطاء أو في أشياء يعني ما لها داعي راح تشوفها في هذا المقطع. بعد ما ننتهي من عملية السنفرة راح تظهر علبة الجبن بهذه الصورة اللي قدامك. الآن راح ناخذ حديدة عبارة عن اللي يعلقون فيها الملابس أو الأثواب، وراح ناخذ قطعة من هذه، راح يكون بمثابة الحامل يعني، عشان لما ندخلها في المغسلة في مكانها نقدر نشيلها عن طريق هذه، راح تصير مثل الدلو الصغير. استعنا زي ما تشوف بعلبة بيبسي ما نفع. الآن راح نشوف أي شيء ثاني نحاول نعمل فيه التقوس حق الحامل هذا. في الأخير استعنا بالنسكافيه الجولد زجاجية، وضبط معنا الأمر نوعا ما مثل ما تشوف. طبعا راح نحاول ناخذ المقاسات الصحيحة عشان نركبه. طبعا بعد الانتهاء من العملية هذه وعامل التجربة على الأرز راح تشوف الفرق. راح خليكم مع المقطع للنهاية، وأتمنى في ختام هذا المقطع أن الجميع يستفيد من هذا المقطع ومن المقاطع الأخرى الموجودة على القناة وعلى أي قناة تقدم فائدة للناس. دمتم في رعاية الله.